نايم. ايه تلفزيون. هذا وين علاوي؟ نعم. حيدر شنو غنيمتك؟ وانت شنو غنيمتك شيخ؟ شوفوا غنيمتي، شيشة مال معسل. ايوه عالم بسطاء، يعني قد حالنا، ماكو ذهب. وينكو ذهب؟ ماكو فلوس. وينكو؟ سواعيه سلاح ماكو. هو سلاح لقيته وطيته وصارت فيه مشكلة. بعد حتى لو نلقى نغلس. انا بعد اذا القى سلاح ما اطية، لا حركة ولا بطيخ. سواعيه حدايق، لقيت سواعيه وراحت السواعيه كلهم ما عندي. النص الاخمس لقيته وراح، صارت عليه مشكلة وراح ويست من غرق بالماي. اي والله على قولة مرتضى حرب ايش يقول؟ شو يقول؟ شو يقول؟ صغير و شنو؟ شنو؟ صغير وكاشخ بحزني. ايه؟ ايه ما سمعها قبل، جديدة 2005. قول غيرها. والله مبروك عليكم التلفزيون، وما ينزل للعراق رغم هذا. انا يشتغل. ما ينزل ما ينزل. وبالعافيه عليكم. MBC 2. بالعافية عليكم، ما عندكم غير قناة MBC 2. لا يعني كرتون. صعب القاع كل شيء اكو، بس احنا ما ناخذ، نستحرم. بس فلوس وذهب. اي لا فلوس وذهب لا ما نستحرم. تختلف هاي الشغلة. هاي من ضمن المحللات. طبعا اكو جناط عند الجماعة فيها فلوس وفيها ذهب والماس ولولو.